المهم ال pack الثاني فيه واحد la machine تاع ماما. هادي تقريبا ال commande الثانية كاملة ديال مالين الدار، الا واحد ال pièce وقيل. كاينه هادي، فين هو راسها؟ هادي يديها. okay، okay، عرفتي ديك الفراشة ديك اللي كتزير من هنايا. المهم نحط لكم الصور هنا. المهم كاينه هادي وكاينه هاد الكسوة نتاع ماما، فراشه حتى هي، ما عرفت خوتي، كتجي هيدا، واو، كتجي واسعه. وكاينه نفس هاد اللون، الاضاءة مشات. المهم رجعت. نفس ديك ال gris اللي وريتكم، كاينه نتاع بنت خالتي في هاد الباج بيض، ما عرفتش هاد اللون. وكاينه شنو اخر حاجة؟ اخر حاجة كاينه عاوتاني كسوه ديال ماما. كتجي حتى هي فراشه وموسعه والثوب ديالها مزيون وخفيف. That's it. هادشي اللي خديت من شين. كاين هذا من pharmacie خديت. ليش نسيت؟ عرفتي ما حطيت بزيطيمي، خديت بزيطين خاطري. خديت بزيطين نحط فيه الاموال ديالي الطائلة. هانتوما شوفوا يا خوتي خوتي خوتي. المهم هنا كاين هاد nettoyant تاع La Roche-Posay، وهذا عاون تاع La Roche-Posay، وعطاوني هذا باش نتيستيه. دابا انا هذا شنو ندير به؟ دابا هذا شنو ندير به انايا؟ هذا نغسل به نهار ولا يومين ولا نديرو نهار يومين ولا نهار. ييه اثنين قرزات اخويا. ايوا خوتي وخواتاتي، that's it. Thank you for watching. Bye.